لصالح نادي الزمالك. طب سياده المستشار معلش سؤال برضو بيجي لي وحضرتك بتكلمني بقى، جماهير الزمالك رسائل كتير بيقولوا لي المديونيات اللي على نادي الزمالك، الديون مالها؟ ده عليها ديون. هيتعمل فيها ايه؟ هي كام الاول لو حضرتك في رقم تقريبي حتى؟ لا انا هديك حاجه تقريبيه، يعني في خلال السنه دي فوجئنا جاي لنا كهرباء بتاع مش عارف 6 7 مليون، ضرايب 198 مليون، ميه. ايه يا جماعه في ايه؟ لا في ده ايه عن السنه؟ عن السنه اللي موجوده سنه ربع مليار جنيه مديونيات جت في عن سنه؟ عن سنه من 3 اسابيع الكلام ده جه بمطالبه نادي الزمالك بالحاجات دي كلها، لدرجه يمكن الكلام ده اول مره اقوله، كانت تاشير مشاره مرتضى على البتاع دبرني يا وزير كده هيعمل ايه؟ فاللي انا عايز اقول لك الراجل في اللي مكفيه. ودي هتتحل ازاي الديون دي؟ يعني بيحلها، بيبتدي يحلها، بيحاول ان هو يوفر، يعمل جهود ذاتيه على موضوع ان هو يجيب فلوس من هنا، يتعاقد مع بعض التعاقدات، بيلغي بعض التعاقدات اللي كان فيها اجحاف على نادي الزمالك وبيعيد ترتيب هذه التعاقدات من اول وجديد. وبصراحه برضو عشان اكون واضح ان الوزاره برضو مساعداه في الحته ديت، انه بياخد يعني بتعمل له بعض الامور الخاصه بامتداد بعض العقود، يعني عشان بس الواحد يكون منصف لجميع، لان هم لمسوا كمان الوزاره وشافوا الضغوط والمديونيات اللي موجوده على نادي الزمالك في خلال الفتره دي، لكن بينجح. اللي انا بتكلم عليه ايه؟ بينجح. سيبوه بقى، سيبوه لو بتحبوا الزمالك، سيبوه يشتغل يا جماعه. سياده المستشار برضو معلش، وانت معايا الرسائل نازله عليا برضو من اعضاء الزمالك والزملكاويه، امتى الزمالك او الزملكاويه هيشوفوا استاد الزمالك؟ امتى يظهر للنور؟ كان في تصريحات من فتره سابقه من اكتر من سنه من الاستاذ مرتضى منصور ان خلاص قريبا هنشوف استاد الزمالك للنور وفرع الزمالك في اكتوبر. الله يفتح عليك، والله سؤال جميل برضو، وانت بتفكرني، انت بتقول من اكتر من سنه الاستاذ مرتضى وعد بالكلام، ووعد واشتغل، وبعد كده ركن سنه فانت النهارده يعني بيبتدي بقى بيشتغل على كده، على الله بقى ربنا يكرمه ويشتغل ويسيبوه. عشان كده بقول لك سيبوه، ما هو الكلام ده كان من سنه فعلا، قبل ما يصدر اي قرارات وقبل ما يمشي وقبل اي حاجه، كان فعلا وعمل تصور تخيلي وعرضه على قناه الزمالك ان هيتم الاستاد كذا ومستشفى كذا وهيعمل كذا. فجه في خلال فتره السنه دي بيشتغل وابتدى يسند الشركه، هوب اتشال. لسه بيبتدي دلوقتي، لكن ربنا يسهل كده، ربنا يكرم في الانتخابات ايا كان مين اللي هينجح ويقدر يستمر. بس ما اعتقدش حد قادر على تدبير موارد واداره رياضيه بالموارد بصراحه. والله مش موضوع لا انا شايف بقى، انا راجل زملكاوي عضو جمعيه عموميه، ما حدش قادر على الموضوع ده غير مرتضى منصور بامانه. طب معلش سؤال تاني بقى، وحضرتك ابو القانون معلش استحملني بقى، استغل ان حضرتك معايا. اتفضل. انباء خرجت ان بعد عقوبه كارتيرون ان الراجل بيقول لا معلش ما حدش يقدر يخصم مني، ما فيش في عقدي او اللائحه ان حد يقول ان يتم خصم نص شهر او اي عقوبه على المدير الفني عشان خسر ماتش ودي، ولو الامر ده حصل ان قد يتطور الامر لفسخ تعاقد من كارتيرون. حضرتك قول لي بقى برؤيتك القانونيه لما تيجي تخصم من كارتيرون نص شهر ويقول لك لا. انا ما اطلعتش على اللائحه الخاصه، لكن اللي انا بقوله لك المفروض او قانونا في حاله التقاعس بفريق على فريق كبير زي فريق الزمالك ويوصل لمرحله ان يتم الهزيمه بالاسلوب ده في ماتشين متتاليين، لا ده كده في ضرر على الزمالك، فلازم يكون في خصم. ما اذا ما كانش في عقوبه مش هيبقى في انجاز يا استاذ شريف، ودي معمول بيها في كل دوريات العالم كله. هل يحق الكارتيرون فسخ عقده بسبب العقوبه دي؟ انا بقول لك انا الحاجات دي مع الاستاذ امير كلها، الراجل قايم وشغال في هذا الموضوع استشاره قانونيه بقى الوصول. خلاص، يعني سيبنا بقى بكلم انا المستشار محمود العسال، استشاره قانونيه. حضرتك شايف ان هل يحق لكارتيرون فسخ تعاقده بسبب ان توقيع عقوبه عليه وقال لك ده هيخل بالعقد اللي بيني وبين الزمالك؟ ما انا بكلمك اهو كاستشاره قانونيه. لو انت بتتكلم قانون بصفه عامه، خلاص في المفروض التزام عليه ببعض الامور انه يعملها. لو في اي اخلال باي التزام لازم يكون في عقوبه.
والا بقى كل واحد يجي يشتغل ويعمل اللي هو عايزه، وبعد كده تسيب المواضيع زي ما هي. سياده المستشار تحياتي ليك. ربنا يخليك يا استاذ. تحياتي ليك المستشار محمود العسال، واثقلنا عليه، ولكن ما ينفعش يبقى معايا المستشار محمود العسال المستشار القانوني لنادي الزمالك، وزي ما